45 درجه بكندا، ماتوا اكثر من 800 واحد. مراكش 48 درجه، وهز طاولة وغادي للحمام مع 2 ديال العشية، وملي يخرج من الحمام تلقاه مدور عليه فوطه على راسه لا يضربوا البرد. الله يدير لي فيها الخير. قطعوا. واحد خوتنا لقات العكر ديالها مهرس في يد ولدها، شداتو وسلخاتو مزيان. هي تخرج ولقات الحيط موسخ ومكتوب فيه احبك يا امي. هي ترجع لعندو، هي تزيد تصرخو مزيان. كنتو كتوقعوا ترجع تبوسو، يسحب لكم فيلم تركي هذا. هدوي راكم في المغرب. قطعوا. وحده قلت ليها ديريني شمعة نضوي لك حياتك، قالت لي الله يكثر خيرك عندي ال pile في التليفون. صدمتني العفريت. قطعوا. ما كرهتش نصوني على النمرة ديالي ونقول كنبغيك ونحشم ونقطع عليا. جربتها ولكن كيقولوا لي الخط مشغول، واقيلا كنهضر مع شي حد، ياك ما نكون كنخوني، واقيلا تسطيت، ها واقيلا يمكن حريره. قطعوا. اليوم قريت البرج ديالي لقيته مكتوب فيه تنتظرك ايام الرخاء. يوا الله ما يكونوش الحروف مقلوبين. قطع. كتعطي لصاحبتها النمرة ديال صاحبها باش تجربو، كيصدقوا دايرين العرس وما عارضينش عليها. هذا هو الحب ديال الغدر. قطعوا.